السلام عليكم، بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. إخوة الكرام، كلشي مزيان، الصحة بخير، الأمور بخير وعلى خير. نتمنى من الله كلشي بيكون به صحة وسلام، يكون كلشي بخير إن شاء الله. واحد العينة من الخيرات الموجهة لعيد الأضحى 2023 إن شاء الله. الله يبارك. تحياتي لكم الإخوان جميعا، الله يسخر. تبارك الله المليح، تبارك الله، اللهم بارك. تبارك الله، اللهم بارك، اللهم صل وسلم وبارك على محمد. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض وفي السماء وهو السميع العليم. اللهم بارك. هاد الحولي هذا كنت درت ليه واحد الفيديو شحال هذا، ان شاء الله غادي ندير فيديو كامل وندير ونرمي واحد المقطع فاش كان قبل شي مده ديال العلف، قبل بعد الشهور ديال العلف، شوف واش كاين التغير واضح ولا لا. اللهم بارك. اخوان، ماشي من عادتي انني تنقول بنادم يبارطاجي ولا يشترك ولا شي حاجه، ولكن دايز دايز، خلي معاك شي j'aime وبارطاجي وشي commentaire باش نستمروا في النشر. اللهم بارك. هذا السن ديالو تني، جابت تقريبا شي شهر ونص دابا ولا شهرين. اللهم بارك، شي حاجة تبارك الله ما شاء الله. تسير لي تسير، خلينا نصور. اللهم بارك. هذا ولد الكسيبه، الله يدير الخير. طراو طوناج المليح تبارك الله. واحد شوية موسخين، كان جات واحد الرعده وقيستهم شوية ديال الغيس، ولكن تبارك الله دابا يتنقاو شي حاجة مليحة. دابا توصل هاد الاحجام هذا خص ضروري العلف، العلف ثم العلف، الطهلو، الغنم مداويه، كلشي، شاربه الرايب، les vitamines، CMV، كلشي غادي مزيان تبارك الله. الهزة تبارك الله، اللهم بارك، والله يسخر فيه تبارك الله. الله يسخر ويجيب التيسير والله يسهل الجميع تبارك الله. احجام اللي تبارك الله ما شاء الله.